السلام عليكم. ان شاء الله نعدلو دابا لا فيديو ديال لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس 23 اللي كنت البارح نزلت لكم لا كوريكسيون ديالو، يعني كتبتها وبزاف اللي كانوا ما يعني طلبوا مني من الاحسن نعدل لا فيديو. الوغ نبداو بلا بروميير فونكسيون. دونك عندنا fx égale 2x au carré plus x moins 10. الوغ اول حاجه بعد لا كيسيون شنو عندنا في لا كيسيون ديال ليكزارسيس؟ عندنا déterminer les extrémiums de la fonction f définie sur R par. alors عندنا دوك les fonctions. دونك قلنا ان شاء الله نبدا بلا فونكسيون الاولى. اول حاجه قبل ما نعدلو هاد لي زيكستريموم، دونك شنو كنعملو؟ كنحسبوا لا ديريفي. دونك انطلاقا من لا ديريفي كنعرفوا ليكستريموم ديال لا فونكسيون. الوغ بالنسبه لهاد لا فونكسيون دونك هذه هي. الوغ بالنسبه لا ديريفي ديالها، هذه سي فونكسيون بولينوم كنظن سهله لا ديريفي ديالها. دونك كنعملو الديريفي ديال هاد لو تيرم بلس لا ديريفي ديال هاد لو تيرم بلس لا ديريفي ديال هاد لو تيرم هذا. الوغ لا ديريفي ديال 2x او كاري، دونك هاد لا بويسونس كتهود هنايا، دونك 2 فوا 2 كترجع 4. مورا كنزولو اولا كنقصو واحد 1 من لا بويسونس، دونك كترجع x. لا ديريفي ديال x هي 1 ولا ديريفي ديال 10 سي اون كونستانت دونك ايغال ا 0. الوغ هذه هي لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون. الوغ موراها حنايا عدلنا لا ديريفي، دونك باش نحددو دابا ليكستريموم. دونك اول حاجه خاصنا نعدلو الطابلو ديال الفارياسيون ديال هاد لا فونكسيون. دونك انطلاقا من الطابلو دو فارياسيون، دونك هنا عندنا اف بريم. شنو هي اف بريم؟ هي 4x بلس 1. الوغ فاش كتنعدم 4x بلس 1 4x بلس 1 كتنعدم il s'annule en moins 1 sur 4. دونك كتنعدم هنايا. دونك اف تقدروا هنا تنزلوا اف بريم ولا تنزلوا 4x بلس 1 راه فحال فحال. الوغ عندنا هاد لا ديريفي il s'annule en moins 1 sur 4 وعندنا il change le signe. دونك من يعني اغوش ديال هاد لو نومبر اي ادروات ديال هاد لو نومبر عندنا دو سيني ديفيرون. دونك شنو نقدروا نستنتجو؟ حنا شنو قلنا على ليكستريم في الكور؟ قلنا باش نعرفوا بان اون فونكسيون واش ادمي ان اكستريموم ولا لا، خاصها تكون il s'annule on a nombre. دونك ها هي كتنعدم لا ديريفي كتنعدم في واحد لو نومبر. هاد لو نومبر هنايا هو موان 1 سور 4. وخاصها تكون il change du signe، يعني كتكون اما هنايا موان وكترجع بلس او لا بلس وكترجع موان. الوغ شنو نقدروا نستنتجو؟ دونك نقولوا بان ليماج ديال موان 1 سور 4 بار لا فونكسيون اف بار اف ماشي اف بريم بار اف سي ان اكستريموم دو لا فونكسيون اف. ليماج ديال هاد العدد بار لا فونكسيون اف اللي هو حسبته هنايا هو ناقص 81 على 8. الوغ هذا سي ان اكستريموم دو لا فونكسيون اف. الوغ خاصنا نحددو بالضبط شكون هو هاد الاكستريموم، واش سي ان فالور مينيمال او لا ماكسيمال ديال لا فونكسيون. الوغ باين هنايا شوف انطلاقا من لي فارياسيون ديال لا فونكسيون راه باين هادي سي اون فالور مينيمال ديال لا فونكسيون. علاش؟ حيت لا فونكسيون كانت ديكروسونت موراها رجعت كروسونت، يعني هذا سي ان اولا سي اون فالور مينيمال ديال لا فونكسيون. ها هي كتبتها لكم هنا في الجواب. Donc f prime s'annule en moins 1 sur 4 en changeant de signe. Alors f ou l'image de 1 sur 4 est un extrémum de f. Et d'après le tableau de variation, l'image de moins 1 sur 4 est un minimum de f. نقدر نقولوا له minimum ou la valeur minimale. Alors نمشيو دابا ان شاء الله la deuxième fonction. Donc هاد la fonction a x à la puissance 3 moins 3x au carré plus 2x moins 5. اول حاجه قلنا كنحسبوا لا ديريفي. الوغ لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون هي 3x au carré moins 6x plus 2. دونك هنايا خاصنا ضروري ندرسوا لو سين ديال اف بريم ضروري. الوغ باش نعرفوا لو سين ديال اف بريم كننزلوا هذه في الطابلو وكنشوفوا فين كتنعادم. الوغ هذه كنشوفوها فين كتنعادم هذه. الوغ عندي كتبان لكم هنا سي ان ترينوم. دونك ترينوم كيتحل بالدلتا. الوغ ترينوم ايغال 0 وخاصنا نحسبوا هاد ليكواسيون اولا نحلوا هاد ليكواسيون. دونك هاد ليكواسيون هادي دو دوزيام دوغري كتحل بالدلتا. دونك حسبت الدلتا بالضبط. نهادي لا ديريفي ماشي لا فونكسيون الاولى، لا ديريفي هي اللي بغينا لو سين ديالها، اما لا فونكسيون راه كنستنتجو لي فارياسيون ديالها. الوغ ملي حسبت الدلتا جبرت
في الاخر كتخرج 12. دونك حسبت x1 و x2 كنظن باينين. دونك x1 كيكون هو موان b موان راسين دلتا سور 2a و x2 كيكون هو موان b بلس راسين دلتا سور 2a. دونك جبرت هاد لي دو فالور هادو. الوغ مشيت نزلتهم هنايا في الطابلو de variation ديال لا فونكسيون. الوغ اف بريم اللي كنقصد بها هادي اللي كاينه هنايا ها هي 3x au carré moins 6x plus 2. اما تكتبوا اف بريم اولا تقدروا تكتبوها تعوضوها بالقيمه ديال شحال كتساوي اف بريم حتى هي صحيحه ماشي مشكل. الوغ نزلت هنايا لي دو فالور فين كتنعدم هاد اف بريم. الوغ كتنعدم هنايا وهنايا. الوغ هنايا اونطخ لي غاسين هادو كيتسموا لي غاسين ديال اف بريم يعني الحلول ديال اف بريم. دونك بيناتهم ديجا دائما كنعملوا لوبوزي ديال لوسيني دو ا لوبوزي. دونك هنايا ا اي بوزيتيف دونك كنعملوا لوبوزي ديالو دونك ترجع نيجاتيف. الوغ هنايا على برا ديال لي غاسين كنعملوا لوبوزي ديال هاد لوسيني اللي كاين هنايا. دونك هنا موان دونك ترجع بلس هنا يكون بلس اي بلس. الوغ باين هنايا عندنا اف بريم بوزيتيف دونك غتكون لا فونكسيون كروسونت. هنايا اف بريم نيجاتيف دونك غتكون ديكروسونت. هنايا بوزيتيف عاوتاني دونك غتكون لا فونكسيون كروسونت. شوفوا مزيان هنايا في 1 في هاد لو نومبر اللي هو 1 موان راسين 3 sur 3 عندنا اف بريم il s'annule il change لو سيني. دونك كانت بلس رجعت موان. دونك هاد ليماج ديال هاد لو نومبر هذا غيكون هو اكستريموم ديال لا فونكسيون. الصوره ديالو بلا فونكسيون اف هي. دونك اف ديال 1 موان راسين 3 sur 3 سي ان اكستريموم ديال اف. دونك شنو غيكون بالضبط هذا؟ دونك كنشوفوا غيكون فالور ماكسيمال في هذه الحاله. علاش؟ حيت لا فونكسيون كانت كروسونت موراها رجعت ديكروسونت. دونك هذا غيكون هو الماكسي اما كنسميوه الماكسيموم اولا لا فالور ماكسيمال. بالنسبه لهذا لو نومبر هذا ميم شوز عندنا اف بريم هادي اف بريم il s'annule هي كتنعدم في هذا لو نومبر 1 بلس راسين 3 sur 3 وعندنا il change لو سيني. الوغ كانت لا ديريفي نيجاتيف موراها رجعت بوزيتيف. الوغ نقول بان ليماج ديال هذا لو نومبر يعني ديال 1 بلس راسين 3 sur 3 سي ان اكستريموم دو لا فونكسيون اف. الوغ شنو غيكون هذا الاكستريم؟ خصنا نحددوا النوع ديالو لو تيب ديالو اما فالور مينيمال اولا ماكسيمال. دونك هو باينه قيمه دنيويه نقدروا نسميوها قيمه دنيويه ولا اون فرونسي لا فالور مينيمال اولا ان مينيموم. دونك عندنا لا فونكسيون هنا كانت ديكروسونت موراها رجعت كروسونت. دونك سي اون فالور مينيمال. دونك كنعدل لكم اولا نكمل معكم هذه موراها عاد نعمل فيديو اخر حيت ما خصوش يكون فيديو طويل. دونك شرحت لكم هنا f prime s'annule en 1 moins racine 3 sur 3 en changeant de signe. Alors l'image ديال 1 moins racine 3 sur 3 est un extrémum de f. Et on a f prime s'annule عاوتاني في داك لو نومبر اخر en changeant de signe. Donc l'image ديال هذاك لو نومبر 1 plus racine 3 sur 3 est un extrémum de f. Alors d'après le tableau de variation donc شنو استنتجت؟ داكشي اللي قلت لكم هنايا غيكون فالور ماكسيمال وهنا يكون فالور مينيمال.